لا انه ما بيهم انه اللي انشق لانه امروه باطلاق النار على المتظاهرين وبعدها انشق، او اللي ما امروه انشق مسبقا. المهم انه هذا الانشقاق بحد ذاته كاحتجاج على الاقل لنظام ارهابي طائفي عصابي مفيوزي. هذا بحد ذاته الانشقاق في تضحية هائلة، ما بيهم إذا قبل أو بعد. طيب شو ممكن تسأله سيادة العقيد عن طبيعة تحركهم؟ هل أنت مع أنه فعلا كما أنا ملاحق كما قال المواطنين السوريين الآن قبل شوي قالوا لهم لازم تبلشوا تهاجموا، يعني تعملوا؟ لا أنا برأيي مرحلة الهجوم لسه بكير عليها. يعني أنا ملاحق أخبار هذا الجيش بكل مكان، وعم بحلل كل تحركاته. لسه ما وصل لدرجة الحشد اللي يقوم فيه بهجوم على سكني أو على أي منشأة كبيرة عسكرية. الآن أنت برأيك يبقى برأيي يلتزم الآن بتكتيك الكمائن والإغارات. طيب نرجع لسيادة الملازم. سيادة الملازم، شو بتطمنا اليوم؟ يعني سمعنا أخبار في دوما، في حمص، في عنادان، بحلب إلى آخره، كان في تواجد الجيش الحر وكان في حالة دفاع مستميت عن الأهالي هناك. تماما أستاذ توفيق، بس بدي قبل ما أتطرق لموضوع دوما بصراحة اللي كتير شاغل الأطراف واللي كتير شاغل الكتائب في دمشق وريفا، حابب ركز على فكرة سيادة العقيد، وهو الانطلاق من إسقاط النظام من الداخل السوري. الأمم المتحدة برمتها، العالم برمته، واضح التآمر على سوريا، على الشعب السوري واضح، ولكن أريد الانطلاق من فكرة سيادة العقيد، وهي القول لأهالي المجندين وأهالي الضباط: حافظوا على أولادكم، سيأتي اليوم، تأكدوا من ذلك، سيأتي اليوم الذي يقتل فيه أولادكم في الجيش، سيأتي ذلك اليوم، ولكن حافظوا على أولادكم ولا ترسلوهم إلى الخدمة في جيش النظام. نعم. أنت الآن عفوا سيادة الملازم، أنت الآن توجه للشعب السوري بأكمله، ونحن ننقل هذا التوجيه من قلب الحدث. نقول لكل الأهالي الذين يستدعى أولادهم إلى الخدمة الإلزامية أن يمتنعوا عن إرسال أولادهم، لأنهم قد يتعرضون للخطر الشديد جدا كما يقول سيادة الملازم، وهو يعني يعيش الوضع ويعرف تماما ما الذي قد يحدث لهم. تفضل. تماما، هذه رسالتي للشعب السوري. أما رسالتي للأمم المتحدة، إقامة منطقة عازلة هي أمر أبسط الأمور التي تستطيع الأمم المتحدة أن تقوم بها، ولكن لا يريدون. سيدي الكريم، إذا أقيمت منطقة عازلة سترى الانشقاقات غداة يوم إقامة هذه المنطقة بالمئات، ولكن الناس أكثر ما كنا نتحدث به كضباط وصف ضباط هو الانطلاق من حماية أهلنا. كيف نريد أن ننشق عن هذا الجيش ولا نستطيع حماية أهالينا؟ اليوم الذي تنشق به تحاصر جميع المنطقة التي أنت متواجد فيها ويقضى على جميع عائلتك. نعم، أشكرك جزيل الشكر سيادة الملازم براء البوشي، كنت معنا من داخل سوريا، ألف شكر لك. الآن سمعت هذا الملازم، تعليق صغير بس.